أقرأ لكم كتاب أعرف وجهك الآخر للدكتور يوسف الحسني. إخلاء المسؤولية. كل محتوى هذا الكتاب لا يعد نصيحة طبية شخصية، فيجب عليك أن تزور المختص الخاص بك لإعطائك تشخيصا لحالتك والعلاج المناسب لها بعد الكشف ومراجعة تاريخك. المحتوى تعليمي وتثقيفي، ولا يعتبر بديلا للعلاج الشخصي مع مختص، ولا تستخدمه عشوائيا لتشخيص نفسك بنفسك. العلم ليس مقدسا، وما أطرح هنا هو بحثي الخاص في مجموعة من العلوم: الطب وعلم النفس وعلم الاجتماع والفلسفة، بمنهجية تحليلية قياسا على الواقع. قد يصيب وقد يخطئ، فلا تعتبره حقائق مطلقة. الاحترام الكامل لجميع المعتقدات الدينية، وأشدد أن طرحي فقط من الجانب العلمي وليس له دخل بالمعتقدات الدينية، فخذ ما يتوافق معك وارفض ما يرفضه معتقدك. واعلم يقينا أن هدفي هو نقل الصورة التحليلية العلمية، وليس المساس بأي معتقد ديني مقدس. وهذا الكتاب موجه للإنسان العربي مهما كان اعتقاده الديني. للمصداقية العلمية، استخدم كلمة علاقة حسب معتقدك. إذا أردت اعتبرها عاطفية أو زوجية أو خطبة أو عقد قران، فما يهمني علميا أنها علاقة. حديثي عن الجنس علمي كجزء من العلاقات، وليس هدفي في الكتاب سوى نقل الملاحظات كما هي، فأنا لا أبيح ولا أحرض على سلوك معين لا يتوافق مع ما تؤمن به شخصيا. ليس الهدف من الكتاب خدش الآداب العامة بأي شكل، بل فقط نقل ملاحظات علمية، وليس الغرض التحريض على أي سلوك مخالف لقانون بلدك أو معتقدك. لا أتحمل أي مسؤولية لتطبيق أي من محتويات الكتاب في حياتك الشخصية، فهي معلومات عامة وليست حقائق مطلقة، وليست مخصصة لحالتك الشخصية. ولا أتحمل أي مسؤولية ترتبط بمعتقدات القارئ الدينية، فلها جل الاحترام. والهدف هنا نقل صورة من بحثي العلمي فقط، لا أنتقد دولة معينة ولا مجتمعا محددا، وكل ما أكتب لا يعبر عن المجتمع العربي بمجمله، بل عن بعض الشرائح الموجودة من خلال الملاحظة الواقعية. المحتوى لا يهدف للتشجيع على أي سلوك لا يبيحه معتقدك، والهدف ليس أن تطبق أي مما أكتب، بل توجهي للتوعية وحماية نفسك مما قد يضر. تركيزي في الكتاب على الجانب السلبي من المجتمع للعمل على إصلاحه، وليس للتقليل من شأن مجتمعاتنا أو الحط من قدرها بأي شكل كان. أحترم المجتمع، ولكن يؤلمني انخفاض الوعي الجمعي، وأتمنى أن يؤخذ ما أكتب هنا كمحاولة إصلاحية من طبيب هو ابن البيئة، ويتمنى نقل هذه الرسالة الإصلاحية للجميع. الكتاب ليس موجها للمختصين. المقدمة. أنت هنا، وهذا يعني أنك تريد أن تتعرف على وجهك الآخر، الوجه الذي لا يعرف بوجوده أيا ممن يعرفك، بل ربما لا تدركه حتى أنت ذاتك، وإن كنت تدركه فربما تهرب منه في الخفاء، واعيا كنت بذلك أو بلا وعي. هذا الوجه الذي يرتبط بعقدك النفسية ومخاوفك ومكبوتاتك الشعورية وإدماناتك. هذا الوجه الذي يكشف عن نفسه في لحظة عاطفية، أو في أثناء الجنس، أو في صراعك مع أسرتك. هذا الوجه
الذي يعد لك مرضا جسديا أو نفسيا في أثناء قراءتك لهذه الكلمات من حيث لا تعلم. ستكون بين صفحات الكتاب قصص من خلف أبواب العيادة من أناس خاضوا تجارب مؤلمة، كل تجربة كانت تكشف لهم عن حقيقة مرة عن هذا الوجه الآخر. أسرياً سترى هذا الوجه متستراً خلف أب سيكوباثي لم يعرف معنى الرحمة أو التعاطف يوماً، أو أم نرجسية لم تراك سوى أداة لحاجاتها، أو أب علاقتك به ما زالت رسمية، أو أم خاضعة لقوانين الأب ولم تعرف يوما الوقوف بوجه هذا الطاغية لأجلك، أو في أب كان يعاملك بصمت واحتقار كلما أخطأت، أو أم ازدواجية تنصحك بسلوك وأنت تعرف يقينا أنها تمارس عكسه. ستجد أنه خلف قناع القدسية الذي ألبسته لهما توجد إجابات كثيرة، إجابات تمهد الطريق لوصولك إلى وجهك الآخر، وتكشف لك عن تشوهات نفسية قد تكون أحيانا أشد خطرا من التشوهات الخلقية. هل تساءلت يوما ما إذا كانت إساءات والديك لك مبررة؟ هل يا ترى تركت أثرا محفورا في عقلك؟ هل حبهما صادق بلا شوائب أم تتخلله شروط ورواسب غير سوية؟ هل لأفعالهما المؤذية تأثير على من أنت اليوم؟ هل تخاف التفكير حتى في الأمر لأن لهما قدسية خاصة؟ عاطفياً سترى الوجه الآخر في نمط تعارفك وخوفك من البشر، في بحثك عن علاقة عابرة لملء تجوف قلبك الخاوي، في اندفاعك بمشاعر لا تمثلك بسبب الجوع للعاطفة، في محاسبة ولوم الشريك لخوفك المرضي من تخليه، في تعلقك بمن لا يكترث بك ورفضك لمن يتقبلك، في إدمان عاطفي يعطيك نشوة لحظية وكالمرض المزمن يرهق روحك، في شك نابع من فقدان للأمان في ذاتك. نعم، العاطفة ستكشف زاوية لم تواجهها بصراحة وصدق من هذا الوجه الآخر. هل تعلم أنك ستتعرف على عالم لم تكن يوما تعتقد أن له كل هذه الأسس والقوانين؟ ستدرك ضرورة التعارف العلمي السوي، وأن الإغواء اليوم إذا لم تدرسه وتمارسه فهو سيطبق عليك من حيث لا تدري. ستتعرض للتحايل العاطفي والاستغلال، ستتعلق وأنت غير مدرك ما هو التعلق ولماذا حصل لك أنت بالتحديد. إنه ليس سوى كونك تهرب من حقيقتك وأنك تعاني أزمة وجودية ولا تعرف من أنت. جنسياً سترى هذا الوجه جلياً في خجلك من الغزل والمبادرة، في عدم وضوح حدودك، في النقص الناتج عن رؤيتك المبالغ فيها لطبيعة الجنس، في ممارسة بالسر لعادة يطلق عليها اصطلاحاً بالعادة السرية، في مشاهدتك وحيداً متخفياً فيلماً إباحياً فيه كل رغباتك المكبوتة يتم التعبير عنها بصراحة، بل وتصنع لك رغبات جديدة لم تكن تعرف أنها موجودة، في تشوهات غريزية تمارسها وتعتقد أنها طبيعية، في خوفك من تلاشي انتصابك أو صعوبة العلاج، في تحرش جنسي كبته ولم تخبر به أحدا ومن حيث لا تعلم كان يمزق في أحشائك طعم الحياة يوما بعد يوم، في ميول جنسية
لا تدري سر وجودها أو هوية جنسية تخالف من أنت عليه بيولوجيا. ستبحر في مجهول على مجهول، فهذا هو الصندوق الأسود الذي تجد الكثير مهووسا به، ولا يتم الحديث عنه إلا في الخفاء. هذا الذي إن ذكر ارتبط فورا بالعار والخوف الممزوج باللذة الصامتة. ستعرف ما هي الأسس التي يبنى عليها الجنس. ارتباط الإباحية بانحرافات غريزية متعددة، وكون الكثير يخاف من الجنس في واقعه. وستعرف كيف تعالج ظاهرة التحرش التي إن تعرض لها الشخص رجلا كان أو امرأة غالبا لن يذكرها لأي إنسان إلا طبيبه الموثوق أحيانا بعد شعوره بالتقبل، وكيفية التشافي منها. وسنمر على أسئلة طبية محيرة للكثير، ولا يجرؤ أن يفتح ملفها أحد، مثل الميول والهوية الجنسية والعمليات الجراحية في مهبل المرأة. إن كنت ممن يريد أن يعيش بازدواجية ويرفض الحديث عن هذا الواقع، فللأسف لقد اقتنيت الكتاب الخطأ. ستجد 15 قانونا للخلاص من صراعك العاطفي والأسري والجنسي، وللكشف عن هذا الوجه الآخر من هذه الزوايا الثلاث. ملاحظات قبل القراءة: الكتاب سيكون على شكل قوانين للخلاص من الصراع العاطفي والجنسي والأسري. فيها ستتعرف على وجهك الآخر من خلال الحالات المذكورة، فهي انعكاس لك بطريقة ما. كل قسم سيتحدث عن حالات واقعية، وبعض الحالات أدرجت الحوار الذي يدور بين الشخص وبين الطبيب لتصل الرسالة بوضوح. القسم الأول: وجهك الآخر في العاطفة. مفاهيم أساسية: الفرق بين العلاقة الارتباطية والعابرة. الثبات والاستمرارية بالمواقف التراكمية من 9 أشهر إلى سنة يكون العلاقة الارتباطية، لكن إن لم تتعدى الفترة 4 إلى 6 أشهر فما زالت العلاقة عابرة إلى أن يثبت عكس ذلك. صندوق الاحتياط هي العلاقة التي يستغل فيها أحد الطرفين الآخر، فيكون طبيبا نفسيا حيث يفرغ مشاعره وكبته لديه، وبنكا حيث يعود إليه عند حاجته المادية، وصديقا من طرف واحد يلجأ إليه في الوحدة، يعزز له شعورا بالأمان ونشوة بأنه ما زال مرغوبا، أو يكون واجهة اجتماعية ومنجبا للأبناء. وكل علاقة يستغل فيها هذا الشخص بشكل مختلف عن الآخر. الحب الناضج يبنى على جاذبية سوية وليدة التقبل الذاتي والاكتفاء، فيه الثبات والاستمرارية بالمواقف التراكمية، الأفعال، لفترة لا تقل عن 9 أشهر إلى سنة، يدوم ما دامت المواقف موجودة من الطرفين، ويبدأ بالتلاشي بتلاشي المواقف. كل ما عدا ذلك هو مجرد اندفاع بالشعور أو نشوة حب عابرة أو تعلق عاطفي. التعلق العاطفي يبنى على جاذبية غير سوية نابعة من عقد الإنسان ونواقصه واحتياجاته، ولا تجد فيه مواقف تراكمية للحب ليتكون هذا الشعور. يدوم إلى أن يتشافى الإنسان من عقده ويملأ نواقصه ويواجه نفسه. مواقف الحب: الشمولية. التمسك عمود أساسي لبناء الحب. الاحتواء في الشدة والمشكلات، سواء كانت المشكلة في حياة الشريك أو بينك وبينه.
الإنصات بفضول وتعاطف ينقل شعورا بالاكتراث الصادق بهذا الشريك. الدعم المادي، أن تكون متحررا مع الشريك وتدعمه ماديا حتى إن لم يسأل، على سبيل المثال المفاجأة والهدايا. الدعم المعنوي والتشجيع، تتحمله في أصعب حالاته، تؤمن به حين يكون حتى فقد إيمانه بنفسه، تقدر كل ما يقدمه وتشعر به. التوفر الوقتي، موجود في وقت حاجته وتخصص جودة من الوقت معه بشكل شبه يومي. الاعتناء التفصيلي، تهتم بتفاصيله الصغيرة من نوم وطعام وطاقة، ولا تنسى السؤال عن احتياجاته. أن تكون حاضرا له في مرضه بمعاملة خاصة وكأنك طبيبه الخاص. الاحتواء الجنسي، تخلق معه حوارا جنسيا واعيا وتهتم بالتفاصيل ما قبل العملية في أثنائها وبعدها. الدعم الاجتماعي، ستكون المحامي الرسمي له إن لم يكن موجودا. التفصيلية: 1. الحميمية الجسدية، الحضن واللمس الحميمي وغيرها من الهمسات الدالة على الحب. 2. المشاركة، محاولة خلق مواقف يتم المشاركة فيها والمتعة المتبادلة باللحظة. 3. التتابعية لأحداثه اليومية، كما تعامل نفسك بالتزامك بروتينك أو حين تمر بموقف ويظل عالقا في داخلك وتحتاج إلى إكماله باليوم الذي بعده. هكذا تعامل الآخر، فكأنك تعيش في جسده وتمر بما يمر به. إن مر بالأمس بمشكلة وتحدث إليك واحتويته عاطفيا، يجب أن تسأله في اليوم الذي بعده عن إحساسه في هذا اليوم. إذا كان طعامه في الأمس قليلا، تذكره بضرورة زيادة وجبات اليوم. هذه التفاصيل الصغيرة يا صديقي ليست صغيرة في عين الحبيب. 4. أهدافه تصبح أهدافك، تكون حريصا على دعمه بشكل شمولي وتفصيلي للوصول إلى ما يريد وكأنه ما تريد. 5. تفخر به وتحتفل بكل إنجاز بسيط له. 6. أن تريد له ما يريد لنفسه ولا تفرض عليه ما تريد له. 7. التقبل لعيوبه ونواقصه التي لا تضر العلاقة، مع الحوار غير المريح للعيوب التي تعرقل العلاقة للوصول إلى أرضية مشتركة. 8. استشعار قيمته، تخيل لو أنك فقدته اليوم. هذه هي الطريقة المثلى لكي لا تنسى قيمته في كل لحظة، فالعقل قد يجعلك متخاذلا بمواقف الحب إذا أحسست بضمان الشريك، وهذا ما سيجعل مشاعره تتراجع تدريجيا وتخسره فجأة من حيث لا تدري. 9. الاكتراث بمعاناته النفسية لأجله وليس لأجل ذاتك. في كثير من الأحيان نريد أن ننهي المعاناة النفسية أو المشكلة التي يمر بها الشريك، ليس للتخفيف عنه بل لأنها تؤذينا وتزعجنا. 10. لا تكبت أي شعور، المواجهة اليومية. 11. لا تضعهم في تصنيف أو قالب، لأنك مؤمن أنهم سيتغيرون للأفضل إذا كنت متفهما، ولكن إن صنفت شريكك فلن ترى أي تحسن فيه، لأنك لا تراه على حقيقته اليوم بل كما قابلته سابقا. 12. الإطراءات الصادقة. القصص جميعها قد تكون عن رجل أو امرأة على حد سواء، فالآليات ذاتها تتكرر ولا تفرق بين الرجل والمرأة هنا. القانون الأول: التعارف وإشكالياته. طالب أن يرى صورتي في أول أسبوع من تعارفنا الإلكتروني.
الذي كان مقتصرا على الحوارات النصية، فأرسلت إليه صورتي بفلتر وأعجب بي. ولكن بعد شهر حين تقابلنا أول مرة، رغم أنه كان مستمتعا بالموعد، لكن بعد هذا اليوم أصبح يتعذر بالظروف وينسحب تدريجيا. فهل كان خطأ مني أني أرسلت صورتي فبدوت في عينه خفيفة وغير محترمة، أو لأني تحدثت معه بالهاتف بعد أول أسبوع تعارف فضمنني، أو لأني امرأة وبدأت بالمبادرة بإعجابي في الفيسبوك؟ قواعد في التعارف الإلكتروني: يحق للآخر بفترة التعارف أن يراك، وهذا لا يدل على أنك شخص غير محترم. فكيف يا ترى تريد أن تخوض تجربة تعارف مع شخص لا يعرف ملامحك؟ تقبل شكل الآخر له دور أساسي في الجاذبية، فلا تضيع وقتك مع شخص لم تره أو لم يراك، لأن المعادلة قد تنقلب رأسا على عقب ما إن يراك في الواقع. لا يهمني الطريقة التي يراك بها، سواء كان موعدا في الخارج أو صورة، هو أمر عائد إليك. الفلتر الذي يوضع على الصور والتغييرات التي يحدثها قد تجعل شكلك الخارجي يكون مختلفا عما أنت عليه، فلا أنصح باستخدامه إن كنت أنت والطرف الآخر تريدان تبادل صور شخصية. يجب أن ترى الشخص في الواقع، لأن الهالة والشكل قد تكون مختلفة في الواقع وتغير رأيك. فأنصح بأن يكون اللقاء الواقعي بأسرع وقت ممكن. لا أحبذ الحوارات النصية، فلأي شخص ناضج هي مجرد تسويف ومضيعة للوقت. في أول حوار نصي إن شعرت بجاذبية وإريحية، يجب أن تطلب حوارا هاتفيا لتتعرف على الشخص أكثر، ومن ثم تحدد موعدا للقائه على أرض الواقع للتحقق من أن هذه الجاذبية حقيقية أم لا. هذه الخطوات يجب أن تحصل في أول أسبوع على أقل تقدير. قد تجد من يصنفك بالمتسرع أو الخفيف أو المتحايل لأنك تتعامل بهذا الأسلوب، لكن هذا لأن الآخر لا يملك أساسيات بالعلاقات، فأنت لست سوى شخص واضح يعامل وقته كقيمة. مبادرة المرأة ليست سلوكا خاطئا، لكن بسبب العرف العالمي بأن المبادر غالبا ما يكون الرجل، فأفضل إن أرادت أن تبادر أن يكون بتعليق على صورة أو شيء قاله الشخص، وهو إن رأى هذا التعليق وشعر بأنه مهتم بها سيقوم بمبادرة واضحة بالإعجاب. شخصيا لا أملك تصنيفا للرجل والمرأة في هذا الأمر، لكن العرف قد يؤثر. ليست هناك أي علاقة بين الحديث بالهاتف والضمان، ففترة التعارف لا تحتسب إلا من بعد أول حوار هاتفي لفترة لا تقل عن 4 أشهر. والعلاقات التي تظل على شكل نصي هي ليست علاقات حقيقية، بل عابرة أو صناديق احتياط. في أول شهرين من علاقتي معه بدأ التركيز على الجنس الهاتفي لخوفي من تخليه عني. كنت أنساق معه وأنتظره يفرغ حاجته، لكن مع الوقت بدأت الاستمتاع بهذا النوع من الجنس. أريد علاقة ارتباطية جادة معه، لكن أشعر أنني أصبحت محطة للتفريغ الجنسي فقط. عند خروجنا في موعد هو لا يمارس معي الجنس، بل فقط يمسك يدي ويحتضنني. توقيت الجنس: ممارسة الجنس تختلف حسب طبيعة العلاقة التي يبحث عنها الشخص. أريد علاقة عابرة يساوي أول شهرين. أريد علاقة ارتباطية يساوي
الشهر الخامس أو السادس. مسك اليد أو الاحتضان أو التقبيل أو اللمس السطحي لا يصنف كجنس. هذه النقاط تنطبق حتى على المتزوجين بشكل تقليدي حديثا في فترة تعارفهم. فالجنس في أول شهرين تعارف ضمان سريع ولو كان الشخص يدعى زوجا. إذا كنت تبحث عن علاقة ارتباطية ومارست الجنس بأي شكل من أشكاله، سواء كان هاتفيا أو نصيا أو في الواقع، سطحيا كان أو كاملا، فهذا يعني أن الشريك سيراك كعلاقة عابرة، إلا إن كنت متقنا في اتباع فن الإغواء وتحمل شخصية صلبة، فهذا الأمر لا ينطبق عليك. السبب هو أن الممارسة السريعة تنقل شعورا بالضمان. هذه القاعدة ثابتة في جميع البيئات، ولكن نسبيا أعلى في الوطن العربي بسبب الموروثات الفكرية. استمتاع الفتاة بالجنس فقط يدل على وجود جاذبية جنسية لهذا الشاب، وربما كبت جنسي لديها إذا لم تكن تمارس بشكل دوري في حياتها. أريد أن أتزوج بشخص أحبه وأمقت فكرة الزواج التقليدي الذي أجلس فيه مع شخص غريب لبضع ساعات ومن ثم أوقع عقدا يؤكد أني أريد الحياة معه. المشكلة أني أخاف تكوين أي علاقة، وأخاف الرجال، وأي رجل يحاول التعرف إلي أصد بلا أي فرصة، رغم أن نموذجا في أسرتي حصل فيه الزواج عن رابطة حب وهي أختي، ولكنها كانت جريئة ولا تخجل ولا تخاف من الحديث مع الجنس الآخر في ميادين العمل والأنشطة المختلطة. التعارف أو الاحتجاز معضلة تعيشها الكثير من النساء في مجتمعنا، ألا وهي أنهن يرغبن بزواج يبنى على رابطة وعاطفة، ولا يعترفن بالأسلوب التقليدي في الزواج، لكن لا يملكن أي أساسيات في التعارف، ويعانين من عقدة الرجل والرهاب منه، والشعور بأن أي رجل يتعرفن عليه سيكون مخادعا محتالا وسيحاول استغلالهن. أي شخص لا يملك تجارب كثيرة مع البشر عموما رجالا ونساء سيعاني انخفاض الإدراك العاطفي، ولهذا واقعيا هو أكثر عرضة لاستغلال النرجسيين. فما تخافه هذه الفتاة ليس فقط وهما رسمته عقدها، بل واقعا، لأن تحليلها لسلوكيات أي شخص سيكون قاصرا جدا. أمثالها للأسف يعشن إما وحيدات محتجزات بخوف التعارف، وإما يرضين بالأمر الواقع ويتزوجن شخصا بشكل تقليدي تكون معه الحياة روتينية لا تمثل أرواحهن، أو يكن صناديق احتياط للنرجسيين. قد يكون الزوج نرجسيا أيضا. إذن ما الحل في هذه الحالة يا ترى؟ الطريق العلمي الواقعي المتاح هو خوضهم في تجارب تعارف تحت إشراف مختص مدرك ناضج، أو إذا لم يتوفر لهم هذا المختص فيمكن اللجوء إلى صديق ناضج. رغم أن هذا الحل ليس هو الصحيح، لكن واقعيا الكثير ممن يقرأ هذه الكلمات قد لا يكون قادرا ماديا للحضور مع مختص يراقب له المواقف في العلاقة وردات فعلهم ويدرسها معهم ويطبقون أساسيات العلاقات. درع الحماية. الفتاة هنا تعاني من آلية درع الحماية مشتقة من عقدة الرجل، وهي الصد التلقائي لأي تجربة تعارف من رجل حتى ولو كانت هي شخصيا منجذبة له.
سواء كان المبادر إلكترونيا أو واقعيا. تحافظ هذه العقدة على كونها محتجزة في ذاتها. مثال: أعجبت برجل وهو زميل في الدراسة، وأصبحت كلما يمر بقربي أدير رأسي عنه ليعرف أني لست سهلة المنال. في الحقيقة هذا الرجل لن يلاحظها ولن يعرف أي شيء عن شعورها، فهي لو حاولت خلق موقف للتعارف كزميل لربما تطور الأمر وأصبح الشخص فعلا يريد القرب. لننظر إلى الواقع كما هو: شخص لا يعطي فرصة للتعارف ويريد الزواج عن حب ولا يشارك في أنشطة مختلطة، فكيف يا ترى سيأتي الشريك؟ الرد من مثل هذه الفتيات يكون على هذه الشاكلة: النصيب والأقدار تم تحديدها مقدما لنا، أو الكون سيجلبه يوما ما. لن أتدخل بإيمانك الشخصي بالقدر من عدمه، فهو خيارك، لكن اعرف يقينا أن لأفعالنا دورا أساسيا في خلق الواقع الذي نريده. والفتاة التي تزج نفسها في تجارب تعارف وتؤسس بالعلاقات وتختلط بالجنس الآخر، من المؤكد بناء على قانون الاحتمالات أن تجد شريكا مناسبا أكثر منك في أغلب الأحيان، بل وستقوي شخصيتها وتحطم عقدها ومخاوفها. في أثناء حديثي مع خطيبي وضح لي أنه يريد الزواج لكي يصلح من ماضيه، كونه مدمنا لحبوب الليريكا والكحول والحشيش، وأنه كان يعيش في تعدد ولا يمتعه سوى الحفلات الصاخبة المختلطة، وهو الآن يريد التغيير، وهذا الزواج خطوة أساسية ستجعله أفضل. الزواج ليس علاجا، قاعدة نفسية. صدق كل ما يقوله الشخص عن ماضيه إلى أن يثبت بمواقف تراكمية لا تقل عن سنة عكس ذلك، فقدرة البشر على التغيير محدودة، إلا القليل منهم ممن يبذل الجهد للتشافي والتغيير الكامل. كيف سيسمع المحلل النفسي ما قاله الخطيب لهذه الفتاة؟ أنا إنسان مدمن، وهذه هي طبيعة العادات التي تجعلني أستمتع وأنتشي، سواء الحفلات أو التعدد. الفرق بين المدمن ومن يجرب هذه المواد بين الحين والآخر أو بكميات لا تذهب العقل. المدمن لا يستطيع أن يعيش دون النشوة التي تجلبها هذه المواد، لا يمكن أن تكون شريكه، ويجب عليه أن يخضع لعلاج مطول من 6 أشهر إلى سنة قبل أن تفكر في الارتباط به. المتعاطي أحيانا لا يصل إلى مرحلة إذهاب العقل ولا يحتاج إلى المواد ليعيش. يمكن أن تكون شريكا له تحت ضوابط خاصة بكما، ولكن يجب دراسة كل حالة بتفرد مع مختص لمعرفة الحقيقة. وهنا يختلف الحشيش عن الكحول عن الليريكا. كون الشخص يتمتع بالحفلات ليست مشكلة، فهو أمر شخصي، لكن مشكلة إذا كان الشريك من بيئة محافظة ويتوقع أن هذا السلوك سيتوقف. المعضلة هي التعدد، سواء العاطفي أو الجنسي، فهذا أمر يصعب تغييره. الفرق بين المتعدد بالعلاقات وصاحب التجارب السوية: المتعدد قد يكون عشوائيا ويخلط في آن واحد بين علاقة زوجية مع شريكة تقليدية كمؤسسة زوجية، وعلاقة ارتباطية مع عشيقة تجذبه، وعلاقة عابرة جنسية، وعلاقة صندوق احتياط ليستغلها عاطفيا. لا يملك أسسا واضحة. المجرب المدرك يكون واضحا بحدوده وطبيعة تجاربه،
فإن اختار علاقة ارتباطية ولم يكن يريد الزواج لن يلتف ويدور، ولو اختار علاقة عابرة سيوضح ضوابطه، ولو كان متزوجا وأعجب بغير زوجته لن يكمل في هذا الزواج. يجب معرفة ما إذا كان يقصد شريكها بكلمة متعدد، فإذا كان المعنى أنه خاض تجارب عديدة المدرك فهذا إيجابي، لأن هذا سيزيد من احتمالية نضجه العاطفي. ولكن إن كان المعنى متعددا عشوائيا فعليك بالتفكير في الأمر أكثر من مرة، لأن هذا طبع بني على عقد لا ترجو منه تغييرا. إسقاط كارثية: أن تلعب دور البطل في حياة المدمن وتعتقد أنك ستصلحه وبأنه سيكون مختلفا عن غيره وسيقلع بسببك، أو أن تعتقد أن الزواج سيحل المسألة. الزواج يكون بعد أن تصلح نفسك لبناء رابطة مع شريك وتحمل مسؤوليته ومسؤولية أبناء. أنا في أول أسبوع من تعارفي إلى شاب ولا أعرف الأسس السوية التي يجب اتباعها، علما بأني كنت أعاني تعلقا سابقا وأخاف أن يتكرر الأمر. عندما يتواصل معي كيف أستجيب؟ هل أتحدث على طبيعتي أو أكون رسمية؟ سؤال وجواب مع الفتاة عن تجربتها. قاعدة 30 إلى 70% في التعارف. هل التعارف هو فترة 3 أشهر الأولى في العلاقة؟ وهل تكون فقط بالرسائل النصية؟ علميا نعم، هي أول 3 إلى 4 أشهر تكون بشكلها المثالي باتصالات هاتفية ومقابلات في الواقع على شكل حوارات استكشافية. الرسائل النصية لا يعترف بها تحليليا كعلاقة، ومن يجد نفسه في علاقة قائمة على الشات فهو بلا أدنى شك إما صندوق احتياط وإما أن العلاقة عابرة. هل هناك طريقة يجب أن أطبقها لكي لا أتعلق بالآخر في هذه الفترة؟ قاعدة 30 إلى 70%. لتكن نسبة مبادراتك وتوفرك لا تزداد على 30% في أول 3 أشهر، و40% بين الشهر الثالث والسادس، وهنا ستكونين حميت نفسك نسبيا من السقوط في تعلق سريع، لأنك لست قريبة من الشخص كفاية ليزاحم يومك ولم تخلقي مواقف كثيرة معه. يجب أن تدرسي شخصيته في هذه الفترة وسلوكياته ودلالاتها. لم أفهم كيفية تطبيق قاعدة 30 و70%. وهل هي حيلة نفسية للجاذبية؟ هي قاعدة لمن لم يصل إلى مرحلة النضج والاكتفاء العاطفي، فالناضج سيكون بشكل تلقائي يمارس القاعدة حتى لو لم يسمع بها من قبل. هو لن يكون متوفرا بشكل مبالغ فيه لإنسان جديد يتعرف إليه. حياته مليئة بالروابط والأهداف التي لا تجعله قادرا على إعطاء وقته إلا لمن يكسبه بالمواقف. يكون الأسلوب كالآتي: تقليل نسبة مبادراتك. الفترة التي تظلين بها على الهاتف لا تزداد على الساعة، وتنهين الحوار أولا والأمر ذاته في اللقاء. تنصتين 70% لكي تكشف الآخر من زلات لسانه وماضيه وإسقاطاته في الانفعال، السخرية والتبرير. تلقائيا ستجدين الآخر يعيش في متعة المطاردة، وكذلك تجدين نفسك في بر الأمان نسبيا حسب حالتك. لكن شريكي قال لي: أنا أحب الفتاة التي تبادر هي بالاتصال، وهذا يخالف قاعدة 70 إلى 30%. لا تصدقي ما يقوله الآخر
بل ركزي على القواعد والأسس التي تعلمتها. لا أحد يعطيك المفتاح الذي يجذبه وكلماته فقط، لأنه يريد أن يضمنك بأسرع وقت. ملاحظة: في بناء العلاقات السوية تجد الاكتراث في العلاقة يزداد تدريجيا بنسبة حسب المواقف إلى أن يصل إلى مرحلة تتعدى 70%، وهنا تتكون العلاقة الارتباطية. ولكن العلاقات الزائفة تبدأ بنسبة عالية من الاكتراث، وتبدأ هذه النسبة بالانخفاض كلما ازداد ضمان الشريك. لكن أشعر أنه الوحيد الذي تقبلني كما أنا، ولا أريد أن ينفر من عدم وجودي. أولاً، التقبل هو آخر مراحل تكوين العلاقة، ويأتي بعد فترة التعارف وفترة مواقف الحب، ويكون بعد 6 أشهر تقريبا من تعامل الشخص معك ومعرفته لأطباعك، والحوار بينكما على ما يمكن تقبله وما يجب تعديله. ثانيا، مخاوف الفتاة هي التي تتحدث. هي بدأت تتعلق بهذا الشاب وتخاف أن يتركها، ودلالة هذا أنه سيتم التخلي عنها لاحقا أو وضعها في صندوق الاحتياط. عندما يطاردك الشاب ويشعر أنك قيمة عالية لا يمكن له أن يتخلى إلا إذا كان لا يريد سوى علاقة عابرة، فلن يكلف نفسه عناء المجهود. هل أكون طبيعية في الحوار أم رسمية؟ يجب أن تكوني على طبيعتك، لكن تأكدي ألا تظهر عقدك في الحوار، معللة هذا بأنها طبيعتي. يجب أن تحافظي على نسبة من الخصوصية، وأن تضعي الحدود لما يعجبك ولا يعجبك بأسرع وقت. هل في حال كان الشخص نرجسيا يعني تبعا لقانون الجذب أني أجذب النرجسيين؟ أولا، تبعا لقانون الاحتمالات، نسبة الرجال الغالبة تميل إلى النرجسية بسبب طريقة التنشئة، فاحتمال أن تقابلي رجلا نرجسيا هو أكبر، ليس بسبب قانون الجذب، بل لأن الاحتمال منطقي أكبر. ثانيا، لو لاحظت نفسك تنجذبين للنرجسيين، وهذا يختلف عمن تتعرفين إليهم، أقصد تشعرين بجاذبية قوية اتجاه الرجل النرجسي وتريدين أن تكملي معه، هذا يعني أنك تعانين عقدا تتحرك من قبل النرجسيين، جاذبية غير سوية. قد يتعرف الشخص الذي لا يعاني عقدا ترتبط بالنرجسيين إلى الكثير منهم تبعا لقانون الاحتمالات، لكن لن ينجذب لهم. ثالثا، لا يستطيع التطرق إلى قانون الجذب لأنه قانون كوني يؤمن به البعض ويرفضه الآخر، وليس علميا. لكن ما أراه من ناحية تحليلية أننا نجذب البشر الذين يحركون عقدنا ومخاوفنا ونواقصنا إلى أن نتحرر منها فتصبح جاذبيتنا سوية. العلامات الحمراء في التعارف. هل هناك علامات حمراء يجب أن أكون حذرة منها؟ الاندفاع بالشعور كالمدح المبالغ فيه والتوفر على مدار الساعة، سلوكيات اللا أمان والحاجة، البحث عن توكيدات الحب وعدم التخلي، التلميحات الجنسية السريعة هي علامة حمراء لمن يبحث عن علاقة ارتباطية. إذا وضعت حدودك وتوقف الآخر عن استخدامها، يعني أنه ليس ضمن القائمة الحمراء، لأنه عرف أنك لست متوجهة لعلاقة عابرة واختار أن يكمل معك. التمادي بعد وضع الحدود. علاقة سابقة يتم إنهاؤها خلال 4 إلى 6 أشهر. كثرة الحديث عن العلاقة السابقة وذم الشريك السابق. الغضب والانفعال السريع على التوافه.
ردات فعله وقت المشكلات بينكما يجب أن تحذر منها: أسلوب الندية والضحية والتعامل الصامت وتهميش المشكلة وكأن شيئا لم يحصل، اللوم المعاكس وقلب الخطأ عليك، وكبرياء اللاعتذار، الغيرة التسلطية والشك. الحياة مع صاحب هذه العقدة جحيم. الاكتراث والبرود من تواصل قليل أو استماع لا اكتراثي أو كثرة الأعذار أو نسيان تفاصيل مهمة، إضافة إلى التأجيل المتكرر للمقابلات أو المواعيد. اعتمادية على أسرته، كتاب مفتوح للأسرة بكل تفاصيل حياته وقراراته تستمد منهم. تعامله مع البشر الآخرين وحديثه عنهم، حديثه عن كيف سيغيرك في المستقبل لتكوني كما يريد هو. عقدة المادة، كوني حادة التركيز بكيف يعامل الشخص المال، فشحيح المادة شحيح العاطفة. السلبي النكدي التذمري المتشائم، صاحب مخيلة النتيجة الأسوأ في كل شيء، يتواصل بالرسائل النصية لكي يتجنب الاتصال. الانسحابات المريبة، ينسحب فجأة من العلاقة لأسبوع ويظهر مرة أخرى بلا تبرير واضح. المدمن، حالي أو سابق، إذا كان سابقا يجب التحقق من الأمر، فالكثير يدعي أنه مدمن سابق لكنه ما زال يتعاطى. أما من تشافى وخلق حياة تمثله فهو ليس ضمن القائمة. قال لي في أول أسبوعين إنني مختلفة عن جميع النساء اللواتي عرفهن، وكأن رابطة روحانية تجمعنا. فوضحت له أن أول 3 أشهر تكون فقط فترة تعارف ولا يمكن الحكم من خلالها، لكنه أصر رغم علمه بأن هذا يصنف علميا اندفاعا في الشعور. لكن علاقته معي مميزة ولا تتبع هذه القواعد النفسية. في أول مقابلة أحضر لي هدية باهظة الثمن، تحدث عني عند أسرته، فهذا أشعرني بأمان أنه أخذ العلاقة على محمل الجد. بعد أول علاقة جنسية لاحظت أن حواراته فقط تركزت على الجنس، وصار لا ينصت لي ولا يكترث بي، فقط يتصل ليواعدني للجنس، وبعد العملية يتعذر بعمله ويذهب. سؤال وجواب مع الفتاة عن تجربتها. التحايل العاطفي والضمان، هل أخطأت التقدير حين صدقته بكوني مميزة لديه؟ قاعدة نفسية، تسقط أقنعة البشر بعد فترة لا تقل عن 4 أشهر، فكل ما يقوله ويفعله الشخص قبلها لا يعتبر حقيقيا إلا بعد أن يصاحب بثبات واستمرارية لفترة لا تقل عن 8 شهور. كيف يا ترى حكمت بأنك مميزة؟ من الكلام المنمق الذي رسم فيه صورة وهمية عن واقع غير موجود، أو خدعت بالهدية التي لم تكن سوى إيحاء للعطاء والكرم ونوع من طوق الامتنان لجعلك تتعلقين به. لكنني أخبرته أن أول 3 أشهر لا يمكن الحكم فيها على المشاعر، وقد تكون مجرد اندفاع. قواعد العلاقات لا يعرفها في مجتمعنا سوى القليل، ومن يعرفها عليه الالتزام بها وتطبيقها في واقعه. لا تتوقع أن يلتزم الشريك بالقواعد نفسها، لكن اعرف أنك من خلالها تستطيع أن ترى ما وراء الكواليس. هو كان يحاول التلاعب بإقناعك أنه يعرف الاندفاع، ويعرف أن هذا شيء آخر روحاني مختلف، لأنه يعرف أن المفتاح للدخول لشخص عاطفي مثلك قصة روحانية أسطورية، فهذا ما تودين تصديقه أيضا في أعماقك. لكنك في النهاية
انسقت مع ما يريد ولم تطبقي القواعد. وماذا عن حديثه لأسرته عني؟ أليس هذا تأكيدا على جديته في العلاقة؟ هذا أسلوب تحايل عاطفي فيه إيحاء بالقرب ولا يمكن الوثوق به، وقد يكون كذبا في بعض الأحيان. الجدية فقط تأتي من الثبات والاستمرارية في المواقف التراكمية من 6 إلى 9 شهور. عدا ذلك، سواء كان الشخص خطيبا أو حبيبا أو حتى زوجا، فإنه لا يأخذ وجود رابطة عاطفية معك على محمل الجد. الجنس العابر. لماذا لا يزال يتواصل للجنس رغم أنه يستطيع الحصول على نساء أخريات إذا كان هدفه الجنس؟ وهو أكد هذا الكلام. لا أدري لماذا تصدقين ما يؤكد فقط بالكلام. الجنس مع فتاة متعاطفة وغير متعددة بالنسبة إلى نرجسي مثله كنز، فهو لا يبذل مجهودا ولا يحتاج إلى أن يدفع مبلغا مقابل الجنس، ويعرف أنك لا تحملين أمراضا جنسية وأنك أمان لن تبتزيه أو تهدديه. أنا شابة في 30 ولم تحصل لي فرصة أن أكون في علاقة عاطفية قط. أتوتر حول الرجال وأخاف أن يحكموا علي لو تحدثت معهم بلطف. أخاف تجربة التعارف لأنه ربما يعتقد أنه لو أنني حدثت سأحدث غيره، ولا يفكر فيه بجدية كما حدث مع صديقتي. وعلى نصيحة أمي، رغم أن زواجها تعيس، ربما يكون نرجسيا متحايلا، وربما لديه فتيات أخريات. كل تاريخي في العلاقات هي نظرات من بعد وتحليلات ذاتية لها. النمط الفكري الموروث أو التجربة الذاتية. الفتاة هنا تعاني انخفاضا حادا في الإدراك العاطفي، فهي منعدمة التجارب، ولهذا فكل تحليلها لطبيعة الرجال والعلاقات العاطفية يحتكم للنمط الموروث للأفكار وليس للواقع والتجربة. أقصد أن لكل مفهوم حياتي في المجتمع تكون هناك أفكار مسبقة معدة لتفسير الظواهر، وهي مبنية على حقائق حدثت بنسبة قد تصل إلى 50%. فالبيئات المحافظة سابقا فعلا كثير من الشباب لم يتزوجوا الفتاة التي تحدثهم لأنها حدثتهم بالهاتف، واختاروا الازدواجية في حب فتاة والزواج من أخرى. هنا نشأ هذا المفهوم النمطي ويتم تناقله بين الناس على أنه الحقيقة. عندما لا يملك الإنسان شخصية ومبادئ ذاتية يحتكم للنمط الموروث ويسقطها على تجربته، فهذه الفتاة لا ترى جميع قصص الحب التي نتج عنها ارتباط أكبر وتسقطها من عينيها، وترى فقط النمط الموروث لفكرة التعارف لقلة تجربتها في الحياة وكثرة مخاوفها من الرجال. لنفترض أن فتاة أحبت شابا وارتبطت ورفضت أسرتها الارتباط، لهذا كانت تقابله في مكان خاص إلى أن وجد الطريق للارتباط. لو قلت هذه التجربة لأصحاب العقول النمطية في مجتمع محافظ لصنفوا الفتاة بأنها سيئة أو غير سوية، لكنها في التجربة فتاة أحبت بصدق ولم تجد سبيلا لتكون مع من تحب. وما يميز المحلل النفسي البارع بأنه لا يحتكم لأي نمط موروث ولا يصنف، بل يرى كل تجربة بتفردها. المرجع الفكري الثاني لمنخفض الإدراك العاطفي بعد النمط الفكري الموروث هو التجارب الذاتية للوسط المحيط ونصائحهم. ولكن يا ترى، هل تقيس على تجربة واحدة وترى واقعك من خلالها؟ فقياسها على تجربة صديقتها جعلها تعمم النتيجة.
كما أنها غير واعية أن نصائح البشر غير المختصين تأتي من عقدهم ونواقصهم واحتياجاتهم ومخاوفهم. فنصيحة أمها بألا تتعارف تعكس مخاوف الأم، وترينا أن هذه الأم في تجربتها منفصلة عن واقعها. فإلى أين أوصلها الزواج التقليدي من شخص لا تعرفه؟ التعلق الوهمي وسردية الخيال. أمثال هذه الفتاة تشبع عاطفتها بتعلقات وهمية وتحليلات ذاتية خاطئة وسردية خيال، تبحر في خيالها في حياة أخرى تكون فيها مع شخص تحبه، لأنها لا تملك في الواقع أسسا لتحقيق هذه النتيجة. القانون: التعارف ضرورة في عصرنا لتكوين الإدراك العاطفي وصقل مهاراتك وفهم نقاط ضعفك. لا فرق بين التعارف الإلكتروني والواقعي إن أخضع للشروط ذاتها من مقابلات واقعية وهاتفية. حماية نفسك من العلاقات لا يكون بتجنبها بل بخوضها تحت ضوابط. فقاعدة 30-70% تساهم في الحماية من التعلق. كما يجب أن تحفظ العلامات الحمراء في التعارف عن ظهر قلب. الضمان في فترة التعارف سلبي دائما، والاحتكام للنمط الفكري الموروث ونصائح الآخرين كمرجعية فكرية يدل على هشاشة فكرك الذاتي.